بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. جيت نطلع عليكم وجيتكم بهذا الفيديو راح يفيدكم بزاف، بما انه قريب شهر رمضان يدخل علينا بالصحة والهنا. راح نديكم للحانوت هذا اللي يبيع les épices اللي نسحقوهم كامل في رمضان، وعنده جودة ما شاء الله، يعني مولفه نشري عليه. وهذا جاي في ميسوني، كي تكونوا جايين من ال marché تاع ميسوني راهو جاي في الحبطه en face موبيليس كيما راكم تشوفوا. راح تلقاو استقبال ما شاء الله، والظروف في الحانوت كيما راكم حابين. في الدخلة راح تلقاو راس الحانوت هذا اللي جاي مشبح ما شاء الله، واحد كي يحب خدمته يتقنها كيما يلزم الحال. وكما راكم تشوفوا حتى وما تحبوش تشريو تشوفوا هذا الديكور راح تشريو وانتم فرحانين. وهذا الحانوت ما يبيعش غير les épices، بصح يبيع بزاف حاجات، يعني الحاجات الطبيعية كيما les crèmes، عنده كيسان تاع الحجامة، الزيوت، راح تلقاو كامل واش راكم حابين عنده. وبما انه قريب شهر رمضان الكريم ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا، راح تلقاو ثاني حاجات اللي لازمين في اللحم الحلو، كيما العينة، الزبيب، اللوز، الجوز، كل حاجة راح تلقاوها عنده. والحاجة المليحه في هذا الحانوت ما كاش خدام واحد، يعني كاين الله اعلم ثلاثة، حتى وتحبوا تسقسيو على اي حاجة راحين تلقاوهم تما ويجاوبوكم بكل فرح وسرور. نهضروا شوية على les épices اللي نسحقوهم في رمضان. حنا نسا كاين بزاف انواع واشكال، يعني اللي تشوفوه تنساو اللي قبلو. كيما تقدروا تشرو بكمية قليله، يعني من 5000 للفوق، 5000 10000 هكذا، باش تقدروا تشرو شوية شوية منهم. وفي هذا الحانوت ما راحش تلقاو les épices اللي موالفين نشريوهم وموالفين نشوفوهم في كل حانوت. هذا الحانوت بالذات عنده بزاف حاجات جديدة كيما السماق و les épices تاع الفرماج، وكاين تاع les frites، وكاين تاع الشيبس، يعني تذوقوهم بلا ما ديروهم للماكله، تاكلوهم وحدهم. كاين اللي يجوا حرين وكاين اللي يجوا مالحين. اللي راهي حابة تزيد بنا لماكلتها ما عليها غير تروح الحانوت لاله مغنيه وراح تلقى كامل واش راهي حابة. وإلا شقيتو على حاجة راح تشرو زوج حاجات وتخرجوا فرحانين. محمد 5000 سكرين 5000. الصحة. هذا الحرمل، وهذه الصويا. لا الترمس. الترمس تاع المصريين. في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على المشاهدة، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا، والسلام عليكم.